لو مومون دون فورس. فوالا. اسمحوا لي غادي ناخذ واحد المثال. واحد العجلة بكرة مثلا، بكرة قابل للدوران حول محور دلتا يمر من مركز قصورها ج. هاد لابولي هادي هذا هو لو سونس ديال لو موفمون ديالها. هاد لابولي غادي نيكزيرسي عليها دي فورس. لا بروميير فورس F1 هي هادي، وهاد F1 كما تلاحظوا معايا إلي طونجونت على بولي، مماسة لا بولي. واحد لا دوزيام فورس ندير هنا هادي F2 حتى هي مماسة، غير لانتونسيتي د F1 كبر من F2 باش تعطيني لو موفمون في هاد لو سونس هذا. تتعرفوا بأن تيكون بي لو بوا تترسم من هنا من الجي نحو الأسفل. تتعرفوا بأن كاينة اون فورس أخرى ديال لاكس دلتا، المحور دلتا. لا فورس ديال لاكس دلتا كنا نسميوها ار، لأن داك لاكس هو اللي شاد لابولي ما طيحش. إلا درنا اون بولي كوم سا، شوفوا مزيان. إلا كانت عندي هنا اون بولي باغ اكزومبل كوم سا، شديت هذا السيلو بحال هكا، راه هذا هو اللي ما خلاش طيح. إذا إل إكزيرسي اون فورس فين؟ فيغ لو، باش إلا حيدتو مشات. إذا كاينة ار. إلا بغيت نرسم هاد ار هادي، اللي مهم عندي في هاد ار من أين ترسم؟ ترسم من دلتا، من هنا. خاصها ترسم من هنايا. يمكن تجي هكا، يمكن تجي هكا، يمكن تجي هكا. هذا ماشي إشكال. غادي نفترض بأن الاحتكاكات مهملة، لي فروطومون ما كاينينش. الفروطومون ما كاينينش، يعني داك اللاكس كي غيكون ليس ملس. اللي تيهمني هنا هو العزم. في السنة الماضية تنرمزو العزم ام فرنسية لو مومون، ماشي لو طرافاي. هذا راه ما كاين لا طرافاي لا جوج. لو مومون دو كوا؟ دون فورس بارابور ا كوا؟ ا لاكس دلتا. كاينة اون غولاسيون بلوز او موان اف دي. هادي لا غولاسيون ديال العزم. العزم ديال اش؟ ديال اون فورس. لا فورس تكون بنيوتن، لانتونسيتي عفوا اون نيوتن، لا ديستانس اون متر، لو مومون إل اكسبريمي اون نيوتن في ماذا؟ في المتر. يمكن يكون بوزيتيف، نيجاتيف اي نول. غادي ناخذ المثال اللي عطيت في السبوره. بغيت لو مومون دو اف 1 بيان سور بارابور ا دلتا. لو مومون ديال اف 2 بارابور ا دلتا. Le moment de P par rapport à delta. Le moment de R par rapport à delta. بغيت نعطيهم. اشنو هو لا سينيفيكاسيون تاع لو مومون دون فورس؟ واش لو مومون دون فورس هي لانتونسيتي؟ نو، سي با لانتونسيتي لو مومون، سي لانتونسيتي فوا دي. هي لا كاباسيتي دو فير تورني ان كور، هي القدرة. العزم هي العزيمة. واش هاد القوة عندها شي عزيمة؟ عندها شي عزيمة باش دير الدوران. هي مقدرة قوة على إحداث الدوران. معناها واش قادرة دير الدوران ولا لا؟ هذا هو العزم في الرأي ديالكم. واش هاد اف 1 قادرة دير الدوران؟ بيان سور. إلا جريتي هكا اش غدير لابولي؟ غدور هكا. إذا هادي العزم ماشي زيرو، يخالف صفر. تري بيان. هادي يخالف صفر. شوفوا بي منين دايزة. دايزة من لاكس دلتا. ار من دايزة دلتا. هاد لي فورس هادو اللي دايزين من دلتا واخا تجرب حتى هي ما غدورش. يعني ان العزم ديال بي يساوي زيرو، عزم ار زيرو. عقلوا على واحد القاعدة، توت فورس كي باس بار دلتا، اي قوة كيما بغات تكون، الا شفتوا لا ديريكسيون تاع دايزة من دلتا، هاديك لا فورس لو مومون ديالها زيرو، ماشي لا فورس لي زيرو، لو مومون لي زيرو. تري بيان. اف 1 اف 2 ماشي زيرو. علاش؟ الا مددتو اف 1، الا مددناها، لاحظوا معايا عفاكم، الا مددنا هادي، واش هاد لا دغوا داكسيون هادي، هاد الخط هذا واش دايز من هنايا؟ فين هي دلتا؟ هاد البوان هاد البوان ما دايزاش. اذا ماشي زيرو.
العام اللي فات اش كنا تنديرو؟ تنعطيكم واحد لو سونس بوزيتيف تيتعطى في التمارين ضروري. انا غنعطي هذا لو سونس يعطى في التمارين بوزيتيف. الور اف ان فين غاديه؟ غاديه في لو سونس بوزيتيف، اذا لو مومون ديالها بوزيتيف. غنخدم بماذا؟ اف ان فوا دي، سميوها دي واحد. فين هي دي واحد العام اللي فات؟ عقلوا اش كنا تنديرو؟ تنمددو خط التأثير ديال لا فورس، تنمشيو لدلتا، تنجيبو لا بيربونديكولير. هاد المسافة هي دي. كو ريبريزونت هاد المسافة هادي دي ان بارابور على بولي؟ هي لو غيون، هي اف ان فوا ار. باغ كونتر اف دو كي يدير لو سونس تاع اف دو مع لو سونس بوزيتيف اوبوزي، اذا نيجاتيف موان اف فوا دي، ولكن اف دو دي دو. فين هي دي دو؟ لا ميم ميثود، لا ميم ديمارش كو بريسيدامون. ها غنمشي لدلتا نجيب لا بروجيكسيون فيرتيكال، هادي دي دو. كو ريبريزونت دي دو بور لا بولي، بور لو سيركل سي لو غيون. غتعطينا لا ميم شوز كو هادي، هي موان اف دو فوا ار. يعني ان المسافة دي دائما هو لو غيون د لا بولي، ا كونديسيون لا تسجلوا على شي مخالفه، ا كونديسيون هذيك لا فورس تكون طونجونسيال. طونجونسيال بحال هكا، خصهم يكونوا طونجونت. استاذ وإلا ما كانوش طونجونت استاذ ما كاين مشكل. اجي ناخذ وحده هكا اف اي، هذه ماشي طونجونت هذه، اذا دي ماشي هي ار. غديروا هكا مدد، رسم لا بيربونديكولير، ها هي دي. وهاد المسافات دي اش تلاحظوا؟ قل من ار. الا كانت في شي تمرين وهي صغار، الا كانت غادي يعطيوني دي دوني، شي معلومات باش نخرجها، غير باش ما تسجلوش عليا تقولوا استاذ راه قال لينا دائما المسافات دي هي ار. ما قلتهاش. ار كونديسيون تكون اش؟ تكون طونجونت. عزب قوه الله يعاونو.